ان البلاد مهمشه، كتدخل الملايير وعندها مستقبل، ولكن الناس مهمشينا. ما عرفناش شنو السبب لهذه البلاد منذ الربعينات والخمسينات الى يومنا هذا لم تتغير. كاع المدن تزادوا تنقاو الا مدينة سفي تهمشت وزادت في التمييز. ها هي مطال ما قعدت حتى 5 سنين ولا 6 سنين وقعت كدير. لا زعما المدينة عشان نقول لك رحمها الله تعالى. وعندنا الطاقة وعندنا الفوسفات. المدينة عندنا حنا عندها ميزانية رائعة ممتازة من أحسن الجهات في المغرب، ولكن كيطولها الإهمال. حنا بغينا الملك ديالنا الله ينصره، هو اللي بغيناه يجي عندنا ويشوف هذه المدينة. دابا تهملت. الله يهديهم، الله يهديهم على البلاد. تبارك الله عليك. خصنا نصلحوا المدينة، الشوان كلشي محفرين، فهمتي؟ دروبها ماشي إنارة، الماء ما كاينش، الطبيب ما كاينش، الجرادي ما كاينينش، حتى حاجة ما هي واقع. الخطفة هي اللي كاينه وصافي. كيشوفوا بعينيهم، واش غنقولوا لهم؟ المسؤولين الله يهديهم. الله خليني ساكت حسن. ما تلفتوا ليها، ما داروا فيها الناس المسؤولين حتى شي حاجة، لا المجالس السابقين ولا اللاحقين. ان البلاد مهمشه، كتدخل الملايير وعندها مستقبل، ولكن الناس مهمشينا. ما عرفناش شنو السبب لهذه البلاد منذ الربعينات والخمسينات الى يومنا هذا لم تتغير. كاع المدن تزادوا تنقاو الا مدينة سفي تهمشت وزادت في التمييز. قلت العمل، قلت التطبيب، قلت الادارة، كل شيء فاسد فيها. هذه راه قال لك السيدة تخم شي 80 مليون، لا هي ولا ذاك الفازيس تاع 4 ريال قال لك حسبوه ب 80 مليون. السرقة بالعلالي بالنهار قهار، لا من حسيب ولا من رقيب. هذيك الفاز راه صوبوه 80 مليون قال لك، وما يجيب حتى 4 المليون صحيح. وهذه نفس الشيء حتى هي، ها هي مطال ما قعدت حتى 5 سنين ولا 6 سنين وقعت كدير. لا زعما المدينة عشان نقول لك رحمها الله تعالى. المدينة في المواقن نزوقوا من برا، وخصنا نصلحوا المدينة، الشوان كلشي محفرين، فهمتي؟ دروبها ماشي انارة، الماء ما كاينش، الطبيب ما كاينش، الجرادي ما كاينينش، حتى حاجة ما هي واقع. الخطفة هي اللي كاينه وصافي. فلان ملياردير، هذا ملياردير، هذا ملياردير، من اين لك هذا العلم؟ كيدخلوا فقراء يخرجوا اغنياء من المال العام. وراه هادشي راه فات المعنى، صبرنا فنال الصبر منا. اش غادي نقول لك، هادشي بسبب الغش. يعني الانسان كيخدم واحد الخدمة يعني ما كيخدمهاش مزيان، هذا هو اللي كاين. يعني الناس مسؤولين، فهمتي؟ من غير مسؤولين، واحد كيشد الخدمة ما كيديرش اللي عليه، كيخدمها بالزربه كيمشي بحالاته. خاصة هو ما تخسرش حتى يوصل للوقت المحدد اللي عاطينو ديالو. انا مواطن من مدينة اسفي. هاد المدينة عندنا طالها الاهمال. عندنا حنا اغنى جهة في المغرب هي جهة مراكش اسفي. هاد اسفي عندنا ما خاصهمش يديروا ليه النيلو في الشوارع، خاصهم يديروا ليه الرخام، لان هاد الجهة عندنا حنا كتمتاز بالصناعة التقليدية، كتمتاز بالصيد البحري، كتمتاز بالانتاج والتصدير. الانتاج والتصدير كتجبد السمعة من تحت الارض وكتصدر. وعندنا الانتاج والتصدير ديال القبص كيتجبد غير من الجبال، من سيدي محمد تيجي وكيتصدر. وعندنا الطاقة وعندنا الفوسفات. المدينة عندنا حنا عندها ميزانية رائعة ممتازة من احسن الجهات في المغرب، ولكن كيطولها الاهمال. ولاد البلاد ديولها مشاو منها، ولكن اللي بقى فيها غنهب، اللي باغي ينهب. المدينة عندنا حنا خاصها قلت لك الرخام في الشوارع، الرخام. الميزانية ديالها رائعة ممتازة، ولكن دابا المجلس البلدي اللي مشيتي ليه ما كتلقاش في راس مالو voyage ديال التوفنه. الماء تما وكانوا النافورات وكان داكشي زوين. كان داكشي زوين. ودابا شكون ولات عمي؟ ها؟ تخسرت دابا. دابا راه تهملت. شنو هي رسالتك للمسؤولين؟ ها؟ شنو هي رسالتك هاد المسؤولين باش يجيو يصوبوها؟ المسؤولين على ما كيشوفوش راه كيشوفوا بعينيهم. واش غنقولوا لهم؟ المسؤولين الله يهديهم، الله يهدي جميع المسؤولين، ماشي غير ديال هذا، كلشي المغرب الله يهدي المسؤولين ديالو. الماء تما وكانوا النافورات وكان داكشي زوين. كان داكشي زوين. ودابا شكون ولات عمي؟ ها؟ تخسرت دابا. دابا راه تهملت. شنو هي رسالتك للمسؤولين؟ ها؟ شنو هي رسالتك هاد المسؤولين باش يجيو يصوبوها؟ المسؤولين على ما كيشوفوش راه كيشوفوا بعينيهم. واش غنقولوا لهم؟ المسؤولين الله يهديهم، الله يهدي جميع المسؤولين، ماشي غير ديال هذا، كلشي المغرب الله يهدي المسؤولين ديالو. كل ما كان كيشوف المكانة كاع مشرفة كاع ما جاتش من المعقول، ما جاتش واحد ما انتبه ليها، ما عمر تصوبت ما قالت هي ديك ال rond-point زوينة ديك، ولكن ما كان حتى شي واحد تم فيها يصوبها والو، يعني ما كانش اللي تم فيها كاع. ودابا هي ديكور زوينة كاع الناس كيشوفوا فيها، ولكن هي ما خداماش، هي عيبه ضعيفة ولا عيبه ومهرسه ومزقده كاع يعتمدوا فيها صافي. هاد الخلصة كيصوبوها وعاوتاني كيحيدوا، عاوتاني ما كتخسر ما كيدوهاش فيها، عندي بقات هذيك كل خطره كتخسر وما كيدوهاش فيها. هاد المكانة ملي دارت هنا ما كيتسوقوهاش. انا عشت في مراكش ولكن انا وداسفي. وشنو بالك في هذه المدينة هذه؟ ملي كتجي ملي كتغبر عليها واحد 20 عام وكترجع كتلقاها هي هي. اش نقول لك، في الحقيقة كنلقاوها هي هي شوية شوية. خصهم يعتنيوا بها، خصهم يقوموا بها، وبزاف المناظر زوينة خصهم يردوا لها البال. مزيان يردوا البال للمدينة، مدينة اسفي راه روعه.